كافي يا أخي، اكو شغلات ما لها داعي ندخلها بحياتك. شكو شاغل نفسك بيها؟ شكو علم هذا هيجي وذاك هيجي وهذا راح وهذا اجى وهاي شنو وهاي شكو؟ شبيك؟ عمرك مو غالي عليك؟ هذا العمر مو غالي عليك؟ الله انطاك هذا العمر، يقول لك يلا تكامل. ولذلك هو اول ما يسألوه شو يقولوا له؟ يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم. شبيك لاهي؟ 20 سنة و30 سنة و40 سنة و50 سنة ما عدلت نفسك، ليش؟ باقي في معاصي، وهاي من يقول خطأ، وهاي من يقول صح، وهاي من يقول حرام، وهاي ليش؟ ليش قلب غافل؟ يا أخي إذا ما ينشرح قلبك هسه ليه ما ينشرح بعد؟ بس قل ليه ما ينشرح؟ فيحتاج من الليلة أنت خلي لك برنامج، قول أنا وين؟ أنا وين الآن؟ أنا وين؟ راح تلقى نفسك تايه. اسأل نفسك هذا السؤال، راح تلقى نفسك تايه. يلا يا حبيبي، لقيت نفسك تايه، يلا سوي لها فد خط وروح.